يلا اعطوني تقييمكم، كم نستاهل من 10 بالتخزين؟ 10 من 10 ولا 1 من 10 ولا 0 من 10؟ شوف ما شاء الله، كان 2011 ماشي الحين 6000، كابرس 2015 ماشية 66 الحين. مكسيم والله كم مدي كم ماشي، شنو هذا وكالة ما شاء الله. خذيتها ماشية 45، الحين ماشية 60 62. هذه صفار ما شاء الله، وهذه صفار بعد ما شاء الله. بكروز 2016 ماشي 7000. مكسيمة 99. هوندا 2012 ماشية كم؟ 87 أتوقع. كامل 2007 ماشية 26 مدري 27. ما شاء الله تبارك الله، كل شيء وك وك. فأعطونا تقييمكم يلا، من كم نستاهل؟